تحولت عيونها للون الأسود بشكل كامل، ووجد شخصين طوال جدا لأغراض الاختطاف لإجراءات تغيير الحمض النووي. هذا الخط ممنوع إنه حدا يتجاوزه، إن الشياطين ستتغول في آخر الزمان. أحد أخذ قطعة صغيرة من جسمها. شو اللي خلى الطفل أصلا يذهب لهذاك الكهف؟ أوقعهم بها إبليس جميعا، كائنات تعيش في بعد خامس، وقدر إنه يتشكل بشكلها. الدجال في آخر الزمان. اطلعوا من هذا المكان فورا. جبل شاستا الواقع بكاليفورنيا يرتفع أكثر من 4000 متر فوق سطح البحر، ويعتقد الكثيرون أن هذا الجبل أحد أكثر الأماكن المقدسة على وجه الأرض. وبيحكوا أنه أي حدا يبحث عن التحول الروحي والتنوير لابد أن يزور هذا الجبل، ولكن بنفس الوقت هذا الجبل يحمل أسرارا عميقة ومظلمة، أحداث واقعية موجودة في الوثائقيات. في وثائقي اسمه National Park Secrets and Legends، تقدروا تشوفوه على اليوتيوب وتتأكدوا من صحة هذه القصص. في عام 2011 تحديدا في شهر نوفمبر، مايكل فالفو والبالغ من العمر 19 عام صعد جبل شاستا في مهمة روحية مع مجموعة دينية من العصر الجديد. هدف هذه المهمة كان صعود جبل شاستا الذي يبلغ ارتفاعه أكثر من 4000 متر، يعني بتحكي عن أكثر من 10 ساعات من الصعود والتسلق لهذا الجبل. كان هدفهم بس يوصلوا للقمة أن يقوموا بوضع بعض الأحجار بهيئة معينة، وفعلا نجحت المهمة ونزلوا من الجبل بسلام. لكن فجأة مايكل خلع قميصه وخلع حذاءه ونظر إلى الأسفل، ثم نظر إلى قمة الجبل وأخذ يركض باتجاه قمة الجبل بدون أي سبب ولا أي شرح. في منتصف الطريق كانت الظروف الجوية قاسية جدا، ومايكل كان يعاني من الربو. درجة الحرارة كانت 10 تحت الصفر، والأكسجين في الارتفاعات العالية يكون قليل، فأغمي عليه. بعدها لما طلعوا يدوروا على مايكل لقوا مايكل متوفي. والد ووالدة مايكل شكوا بالموضوع، فطالبوا بإجراء تحاليل على الجثة. كانوا شاكين بموضوع المخدرات أو المسكرات إنها هي اللي أثرت على عقل مايكل. المفاجأة كانت إنه مايكل لم يتعاطى أي نوع من المخدرات ولا المسكرات، كأنه تم استدعائه من قوة خفية. السكان المحليين للمنطقة قالوا إنه هنالك قوة خفية سرية موجودة بجبل شاستا ولا يمكن تفسيرها. معالجين التنويم المغناطيسي بيحكوا إنه في طاقة روحية هائلة بجبل شاستا معروفة باسم دوامة الطاقة الروحية، وإنه في ناس يأتون من كل مكان في العالم ليشعروا بطاقة الجبل الهائلة. بنفس الوقت في ناس بتساءلوا إذا كان فعلا في طاقة وفي أرواح، معناها هاي طاقة شر، لأنه إحنا كيف بدنا نفسر مقتل مايكل؟ وخصوصا إنه في أحداث أخرى لاختفاء ومقتل أشخاص. ففي شهر 8 من عام 2000 كان في عجوز اسمها روزماري عمرها 70 عام فقدت زوجها وشعرت بالحزن والأسى الشديدين، فذهبت إلى جبل شاستا مع مجموعة من الناس وأرادت أن تختلي بنفسها. فذهبت إلى بحيرة قريبة للتأمل والقيام بطقوس التطهير الروحي. كان هدفها التخفيف من آلامها ومحاولة اللقاء بروح زوجها المتوفى، وكانت هذه آخر مرة رآها فيها أي شخص، مع أنهم أرسلوا فرق مروحية ومسحوا المكان بالكامل أنهم يبحثوا عن جثتها، فلم يجدوا لها أثرا بالمرة. حتى أن البعض افترض أنه من الممكن أن يكون قد أكلها دب، ولكن لا يوجد أي آثار لها، لا لملابسها ولا لعظامها ولا لحقيبتها، يعني اختفاء بشكل كلي. وعجزوا عن إيجاد أي تفسير منطقي لاختفاء روزماري. المشكلة أنه هذه ليست الواقعة الوحيدة لاختفاء أحد حول جبل شاستا. اسمع هاي القصة. في عام 2011 تحديدا في 2 سبتمبر كان في عائلة تخيم عند نهر ميلود، وهو نهر ملاصق لجبل شاستا. كانت العائلة مكونة من 3 أشخاص، أب وأم وطفلهم. وفجأة اختفى هذا الطفل. هذا الطفل كان يمشي ووجد كهف فدخل فيه، فلقى جدته موجودة بالكهف وصارت تحكي معه كلام طبيعي. طالت ورقة صغيرة وطلبت منه طلب غريب، طلبت منه أنه يتبرز على هاي الورقة. فالطفل رفض، فجدته رجعت طلبت منه نفس الطلب. فلما الطفل تأمل في ملامحها أدرك أنه هذه ليست جدته الحقيقية، إنما مخلوق آخر، لأنه تحولت عيونها للون الأسود بشكل كامل. وغاب الطفل عن الوعي. بعد 5 ساعات استيقظ الطفل ووجد نفسه في الغابة في مكان يبعد تقريبا كيلومتر عن مكان تخييم أهله. ولحسن الحظ مرت امرأة من ذلك المكان وأخذته ورجعته لأهله.
فبيتساءلوا شو اللي خلى الطفل أصلا يذهب لهذاك الكهف. ثاني إشي جدته ما كانت في المكان أصلا، لكن لما رجعوا على البيت الجدة أخبرتهم إنها كانت في نفس المكان قبل أسبوعين وأصابتها وخزة في رقبتها من الخلف، كأنه أحد أخذ قطعة صغيرة من جسمها. فالسؤال المطروح: هل هنالك علاقة بين القطعة المأخوذة من جسدها والمخلوق الذي رآه الصبي؟ بعض المحللين بيحكوا إنه هذه القطعة من جسدها فيها DNA الخاص بها، فالمخلوق أخذ هذه القطعة وقدر إنه يتشكل بشكلها. وبيتساءلوا أيضا المحللين: هل المخلوق طلب من الطفل إنه يتبرز على الورقة حتى يستطيع إنه يستنسخ شكل الصبي أيضا؟ أحد السكان المحليين لجبل شاستا بيحكي قصته الشخصية اللي حصلت معه. لما كان شاب عمره 20 سنة كان يسمع أساطير من آبائه وأجداده إنه في خط في جبل شاستا اسمه خط الشجرة، هذا الخط ممنوع إنه حدا يتجاوزه. فكان عنده تساؤل: ما هي العواقب إذا أنا فعلا تجاوزت هذا الخط؟ كان الجواب إنه سيتم أخذك من قبل الأرواح اللي ساكنة هناك. فقرر هذا الشخص وهو اسمه جاك إنه يغامر هو وصديقته وتجاوز خط الشجرة ويشوفوا ماذا سيحدث معهم. وفعلا تجاوزوا الخط، وحكى لها: خلص يلا شو رأيك نرجع؟ حكت له: لا ما في مشكلة، ما صار معنا إشي، خلينا نضلنا موجودين. فلما غير اتجاه نظره إلى الأعلى وجد شخصين طوال جدا، فشعروا بالخوف وشعروا ببرد شديد. فواحد من الرجال اطلع عليهم وحكى لهم: اطلعوا من هذا المكان فورا. فهم كانوا زي كأنهم مش مصدقين حالهم، فطلبت منه صديقته إنهم يغمضوا عينيهم ويرجعوا يفتحوها ليتأكدوا إنه فعلا هذا المنظر طبيعي ولا لا. وفعلا، لكن الرجلين الضخمين بقيا في مكانهما. فعاود الكرة هو وصديقته وغمضوا عيونهم وفتحوها، لسه الرجلان موجودان. رجعوا غمضوا كمان مرة وفتحوا عيونهم، فاختفى الرجلان وهربوا. طبعا من الفرضيات الموضوعة لتحليل مثل هذه الحوادث يعتقدون أن هذه المخلوقات من جنس مستنير اسمه الليموريون، نسبة إلى قارة ليموريا، وهي قارة قديمة مفقودة منذ أكثر من 10,000 سنة، وموجودة في المحيط الهادئ، وهي حضارة متقدمة فيها من السفن والقوارب، وتجولت جميع أنحاء العالم. وبعض الشامانات المعالجين في المجال الكهرومغناطيسي يقولون أن هذه كائنات تعيش في بعد خامس، يعيشون بتردد أعلى منا بكثير، وأحيانا يمكن رؤيتهم كأرواح، وهدفهم أن يجعلونا نتذكر كيف نعيش بسلام. أما بعض المسيحيين المتدينين فيقول أن هذه الكيانات كيانات شيطانية تتلاعب بالناس لأغراض الاختطاف، لإجراءات تغيير الحمض النووي. وبعض الناس كذلك بسموهم هاي مخلوقات فضائية. لكن أغلب المحللين اللي بيبعدوا عن الدين بيوصفوا هاي الكيانات بأنها كائنات خيرة جاءت من أجل السلام للبشر، وهاي هي الخدعة التي أوقعهم بها إبليس جميعا. طبعا من منظورنا نحن الإسلامي سهل جدا لأنه نعرف إذا هذه القصص كانت حقيقية 100% أنه نربطهم بعالم الجن والشياطين. ولا أنت كيف بدك تفسر مقتل عدد من الأشخاص واختفائهم وتزعم أنه هذا خير؟ والرسول عليه الصلاة والسلام أخبرنا أن الشياطين ستتغول في آخر الزمان، أي ستتشكل. وأخبرنا كذلك أنه الجن أصناف. تفسير الإسلام لهذا الموضوع أنه هذه كلها مخلوقات من الجن ومن الشياطين لها أهداف معينة متعلقة بحركة العصر الجديد وخروج الدجال وتعاون الشياطين معه، على أساس أنها أرواح خيرة تريد الخير والسلام لهذا البشر. هذه كلها وسائل خداع وتضليل للناس. هذه القصص حقيقية، وهناك قصص حقيقية أعظم منها، لديهم أجندات معينة وأهداف معينة تخدم إبليس وتخدم الدجال في آخر الزمان.